ما أحلى هاليوم، ما أحلى هاليوم، ما أحلاني. صراصير صراصير، سنافر وشرحبيل، بوزة مع عصافير، ممكن سيب الطير. شو هذا؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ شو عم بيصير؟ هاي لنا الحمرة، بلكي مرة تغير لنا وعيكي؟ بلكي لا. ليش لا؟ حل عني، تركني. شكلك زي لنا الحمرة، ناقصك شعراتك مثل القرون. أنا بكره الأولاد، يا رب يقع عليك ديناصور من السماء. ياما ياما. باي. أخ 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 أخ، طبشت سيارتي. أي أي أي. مرحبا يا بنت، شو اسمك؟ ها؟ عم بسألك شو اسمك؟ إذا بدك تعرف اسمي ريما. ليلي حبيبتي ريما، وين بقدر ألاقي هون دكان بقدر أشتري فيه مكنسي؟ عشان أسنانك أنت عن جد بدك مكنسي. كنت مرة عند دكتور أسنان؟ ما أوقحك يا صغيورة، بدك تعصبنيني بالضرورة؟ بوكتشول، بوكامول، أكامول، خبكول، سن مسوس لفرن عسان، يقلبك يا بنت لفرشاة أسنان. عن جد إنك مجنونة على الآخر. ياي ياي، شو عم بيصير لي؟ ياي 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 ياي، شو هذا؟ أنا صرت فرشاة أسنان. لحظة، أنا صرت فرشاة أسنان، بديش أكون فرشاة أسنان، بدي أرجع أكون بنت. ما قصدت إيش اللي قلته من قبل. اسمعيني منيح، رح ترجعي تكوني بنت عادية، بس لما ولد بلاقيكي بفرش أسنانه منيح فيكي، لعندها رح تضلي فرشاة أسنان، فيش إلك لا يدان ولا رجلان. لحظة لحظة، بديش أكون فرشاة أسنان، بدي أرجع أكون بنت. ما قصدتش. تاكسي. هي يا ولد، أنت لابس بلوزة صفرا. ولك يا أهبل، أنا عن جد عم بحكي، وبعدين أنت بتستحيش تلبس هاي البلوزة؟ عن جد ضحكتيني، مكابي أحسن فرقة. هبوعك تغلبهم كلهم. شو عم تمزحي؟ مكابي بتغلب كل الفرق. عن جد؟ عن جد. تحلم. إذا ما تقوليش إنه مكابي أحسن فرقة بوقعك على الأرض. بس هن لا. طيب باي. طيب طيب طيب، مكابي أحسن فرقة. أيوة. شو صدقت؟ يا كذابة، إسا قلت إنه مكابي أحسن فرقة. يلا بوعي، مكابي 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 مكابي، يلا بوعي، مكابي أخذ بطولات أكثر. لازم أفرج الفرشاة للأولاد. لحظة، الحقيقة إنه أنا بنت عادية، إذا تفرش سنانك فيه برجع بصير بنت عادية. ليش دايما رامي بتأخر؟ يو زهقنا. هيا أجا نحل وصلت. تعالوا بسرعة، لقيت فرشاة بتحكي. تعالوا شوفوا، لقيت فرشاة بتحكي. تعالوا شوفوا. مين أحسن، مكابي ولا البوي؟ فكرتينا رح تجاوبك، عن جد إنك أهبل. شوفوا شوفوا، مين أحسن، مكابي ولا البوي؟ مين أحسن؟ مكابي أو بوي؟ مكابي. هنلعب جول، عشان هيك ناديتنا. مش لساتك هلو. يلا تحيا يا كبار.
حبيبي، فرش اسنانك منيح قبل ما تنام. لسه بفرشهم. ليش بتفرشيهمش؟ بديش افرش. خساره، لان اذا بتفرشيه ليه ما حكيتيش بالملعب؟ بس عشان نضحك. بس تعرف انه في واحد من اصحابك اللي كان واقف بالزاويه فقع عليك من الضحك، كلهم فكروا انك مجنون. زعلت؟ لا ما زعلتش. انا متاسفه، ما كنتش عارفه انك رح تزعل. بعدين شو بهمك ايش بيفكروا، المهم انك انت بتعرف الحقيقه. عن جد رامي، عندي طلب إلك. يمكن شوي كبير، يمكن مش راح تصدقني، بس في الحقيقة أنا بنت كبيرة، وإذا بتفرش سنانك فيي مليح مليح راح أرجع أكون بنت عادية. أوف، بدي أرجع أكون بنت. رامي رامي، سامعني رامي؟ افتح تمك. اي اي، ما تخافش حبيبي، افتح افتح ما تخافش. الدكتور سنون راح يراعى لك كل سمك، قصدي يراعى لك اسنانك. وانت اخر مره فرشيت اسنانك؟ اي على العيد. على العيد؟ شو انجنيت؟ بتعرفش انه جراثيم صغيره موجوده على اسنانك؟ انت بتاكل سكر، شوكولاته وحلو، والجراثيم كمان بتاكل معك وبتفرز حامض، الحامض بخرب اسنانك. تعال ما كيف بفرش اسنان. قول مرحبا لجورج. هاي جورج. قول مرحبا لجورج. ها ها ها، تعال نشوف كيف بنفرش اسناننا. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. يلا. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. بس قول للدكتور سنون عندك فرشاة اسنان؟ 1 2 3 4، فرشي اسنانك كل يوم وانسى الوجع والهموم. فرشي اسنانك كل يوم وانسى الوجع والهموم. كمان بيبي. صبح في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. صبح ومساء في اليوم مرتان، 8 مرات في كل مكان. خلص.
غلط غلط عم تزغزرني. فرشيهم. شو عم بيصير هون؟ أنا مش فاهم. هاي قصة طويلة، بس إذا حضرت لي شكر رح أحكي لك إياها. وبعدين نفرش أسنانا سوا؟ ليش لا؟ عندك شوي معجون؟ شوي؟ شوي كتير. تعرف إن شكلك منيح مع إنك مشجع مكابي. شكراً. بس بعدنا منكسركو. عن جد احنا ربحنا كل اللعب الاخيرة. مش صحيح، انا قريت في الجريدة لما انت كنت في الشارع. مرآتي، مين أحلى طبيب أسنان في العالم؟ أوه حبيبتي، افتحي ثمك، افتحي أحلى ثم بالعالم. يرفع ويشمع